واش شتو الصاك؟ شتوه؟ واش شتو كعلاتو؟ شتو الديب؟ ايوا شتو المشاهدين، شتو فين وصلنا؟ شتو الروينه اللي نايضه؟ ايوا نايضه نايضه نايضه. المهم بقاو معايا من الفيديو من الاول حتى الاخير، وغادي نبدا معكم مباشرة هذا الفيديو هذا. اليوم خرجت لينا هاد خميره ناري الصعلوكه هذه، فرشات راسها وربي فرشها سبحان الله. يعني راه ذنوب الناس راه كيخرجوا. عرفتي ذنوب امي حادة هذيك المراة مسكينه، والله الا بقى غادي تتفرج، غتبقى تتفرج غير بشوية بشوية. لا هي لا يونس اللي كانوا خرجوا بغا يهبلوه، بغا يحمقوه، اللي كان مسكين تا هو تيشرب الدواء، غير واحد شربوه الدواء وواحد دخلوه للسجن. المهم ها نتوما كتفرجوا بنات الشيفور، ابنات الشيفور، الشيفور وفين ما مشيتي ديني معاك، هكا كيقولوا ولاد الشيفور. المهم تحياتي للشيافر كاملين، ماشي زعما كنعاير ولا شي حاجة، هذا لقب وصافي، يعني كيتشرفوا بنات الشيفور يعني مزيانه، قضية زعما عادية، مهنة شريفه، ولكن ماشي هذا هو الغرض من الفيديو. اليوم خرجت لنا خميره. مهمتي يعني كنشوفوا هذيك داكشي اللي كان كيقول بوكريشه، اللي كيوصي عليه الزوجة السابقة او لا حالية دابا، يعني المهم كتسمى بانها راه غير دخلت هذوك الوراق وصافي. ما عرفتش هانتوما كتشوفوا حتى بيت النعاس ديالها اللي جابوا لها هو مازال متركب، هانتوما شفتوا كلشي على عينيكم، الدار مقربله، المراة مرونة، الدنيا مصيبة. هنا جات كتاكد خميره بداك الشيء اللي كيقولوا على القنوات على اختها هاد الناموسه هذه، يعني هذه جات ضربات ليها كل شيء، يعني فرشات اختها بواحد زعما بواحد الحوايج اللي خطيرين جدا. هذه مسقوطه، هذه كتطلع الفيديوهات على ظهرها، يعني ردات الصرف، رداتو متلت ومتلت لاختها. لان واحد النهار كانت اختها هاد الناموسه هذه كانت كتقول لهم بان هذيك البنيته الصغيرة هذيك راه ماشي بنتها، راه بنت سريويله داك الكسول. ها انتم كتشوفوا جات دخلات للدار، شو الدار كي دايرة، بحال اللي ما كانش فيها شي مراة، ما كانش فيها هذوك البلاكار اللي كتشوفوا، غير هما اللي جاو صيبوه عاد قادوك، راه كله كان مردوم. عاد جات خميره زعما كترتب به ودارت لكم داك الصاك اللي باش تفكركم بالذي مضى، هذاك الشيء اللي كان زعما مشى لها الصاك وسريويله والداله، وفي الاخر هما يطمسوا القضية وسكتوا وداروا لنا فيديوهات والبوليس وسير من هنا. عقلتوا شكون اللي دا الصاك، اين الصاك؟ فهمتوا؟ ومهم عطاتكم message بان نتوما كتشوفوا الصاك هو الاول. ثاني حاجة كتشوفوا بان كتحيد الحوايج، هذه ما تصلاحش، هذه راه ضربه قاضيه بعدا. كتشوفها الشريكة ديالها، كتشوف داك الحوايج ديالها، زعما الاغراض الشخصية اللي خص الواحد كاع ما يشوف هاد المسائل هادو. شوفوا اختي شنو كتلبس، ايوا صافي دابا بغاو باش يردوها كي المونيكا، بحال اللي داروا لها تخيتي دابا هادي اللي زعما حياتها شي حاجة ولباسها شي حاجة، زعما انت يا خميره زعما لباسك زعما شي حاجة، وزعما سيري صلحي بعدا غير راسك، صلحي وليداتك، صلحي دارك، صلحي مسائلك، عاد تشوفي اختك. اختك لا حول ولا قوة الا بالله، السيدة مريضه، راه قلنا لك راه ماشي انها تمشي تصلح في الحوايج، راه خصها تصلح دماغيا، الدماغ خصو يتصلح عندكم، راه ماشي غتصلحوا الحوايج ولا انها ديروا لها الشطف الدهون وما عندك شي، وبغيتو تردوا عاوتاني بحال المونيكا دابا، بحال اللي داروا لك نتيا وغادي تنفخي لها شلاقمها وما عرفت شنو تعجبي فيها، زعما بانها راه هي طلقات ولا باغيين تطلقوها ولا راجلها زعما في الحبس وغادي تنوضوا تزينوها وزعما باش تضرب في الضره. راهي كتخربق والله القسم، ماشي راه كيمرض. والله الا كيضحكني هادشي والله. عرفتي جات كتبدل، هادي ما تصلح لكش وهادي تصلح لك، وبان اختك راه عرفتيها بان كتمشي عند الخياطات هي الواعرات وكيديروا لها برومو، وزعما كدير لهم اشهارات، زعما علاش كضربي حتى في الخياطات؟ راه تما واحد الضربة قاضيه، تبدلي نتيا ال look ديالها. شكون زعما ما فهمش فين كنتي شحال هادي قبل ما يوقع هاد المشاكل كاملة؟ كان عليك تجي بلا كاميرا بلا حتى شي حاجة وتوقفي مع اختك وتبدلي لها ال look وتبدلي لها الدماغ ديالها بعدا، وتقولي اختي هادشي اللي كديري فيه ماشي هو، بحالي بحالك حتى انا خصنا نبدلو هاد المسائل وبركة علينا، جمعنا ما كفى. واش ما كفاكم زعما جمعتوا الفلوس ديال الدنيا والدين فين باغيين توصلوا؟ واش جمعتوها بالشوهه بالضر وبالتحرميات وبالنصب وزيد وزيد؟ واش ما قرش لكم هادشي؟ واش ما كتشوفوش هذوك الوليدات اللي مخرجاهم اليوم دايرة لنا فيديو زعما راه نتيا 4 ديال الوليدات وزايده عليهم 2 ديال صاحبتك ومع داكشي ودايرين القشله ديال الدراري وخارجين مخرجينهم وعارفين كيفاش تقطعوا الشانطي؟ واش انت الاولى ولا الاخرى اختي اللي عندك الوليدات وزعما انك كتمشي زعما ما عارفاش كيفاش تصايب لهم الشارع؟ واش كتخربقي على من؟ واش كاين شي ها هي كاع مرا تتكون براجلها بوليداتها وتتخرجهم وديهم الحمام تيكونوا حتى 6 7 وقاده بهم، وانتي دايرة الشوهه والفضيحة على اختك وعلى ولادك وعلى راجلك وعلى طاصيلتك. هادشي كامل اختي باش تمشي تشري الرونج راه عقنا بك. بغيتي تشري اختي الفيلا وبغيتي تشري فيرما كاع، بغيتي توصلي لامي حادة، فهمتيني؟ راه هادشي راه تفرش عندكم. دابا مصيفطين الله اعلم واش مصيفطين خوك للضفه الاخرى عند ام بوكريشه وكي صافي قال لكم وقفوا علينا هادشي. راه خوك براسو راه هو مشى وديك النوبة كيصور الوليدات ديال الناموسه، وتشوف شفنا داك الولد كيفاش كيبكي ودايرو في الكاميرا، وراه ما عندوش حق بعدا اصلا يديروا هكاك. راه اطفال تما، راه اطفال عباد الله، راه كتجرب الاطفال. خوك ديك النوبة مخرج الوليد والشعر ديالو ما محسن، ما لابسين مزيان وما حتى شي حاجة. تهلاي بعدا في ولاد اختك، ياك هي مريضه، ماشي تشوفي لها اجي نبدلو ال look. سيري شوفي الوليدات بعدا، سيري شوفي هذوك الولاد قادوا لهم حالتهم، سيري اختي حسني لهذاك الوليد وقاديلو، سيري شوفوا الدروس ديالهم دابا في الامتحانات، سيري شوفوا مساكن الداخل ديالهم راه كيتقطع. واش زعما على من تضحكوا؟ اليوم مشى بخوك وقفوا علينا النزيف. اجا خويا انت سير ايوب، سير عند خوتك عندهم وسير عطاهم 2 ترفيقات يفيقوا شوية من النعاس ويوقفوا علينا هاد النزيف. راه ماشي حنا نوقفوا، راه هما كلنا هما مخرجين لنا فيديو في شكل. راه ما خصكش تمشي عند امك بوكريشه، راه خصك تمشي اخويا عند خوتك، راه هما مالين المشاكل. سير قول لهم صافي stop من هادشي كامل، صافي حماضيتو بساليتو جمعتو الفلوس صحاح، وليتو تتخرجوا لنا الشمايت، وليتو تخرجوا اللي يسوا اللي ما يسواش، وليتو اويلي عباد الله. وحده جاية من حاجاكم الطواليط ولا حتى هي قالك نعم سيدي، قالك حتى هي كتعاير واحد ديوتي واحد ماسخ حتى هو كيعاير، وكلشي باغي يجمع على هاد السنس. ودابا الفضيحة الطامة الكبرى ماشي انكم تتعايروا زعما غير بيناتنا ما كيشوفنا حد، وراه العالم باسري كيشوفوا المغاربة واش هما هادو. اويلي استغفر الله، شوهتونا، شوهتو التقاليد ديالنا وعاداتنا وفاسه ماشي هكاك، وبزاف باش يوصلوا لهاد المسائل هكا. حشومه عليكم، عيب وعرب. كتضربوا فين؟ كتضربوا في كل شيء، ضربتوا في المقدسات، ضربتوا في الشرف، ضربتوا في العرض، ضربتوا في العجب المعجب. وقال لك وحده جاية، انا قال لك منين جاية؟ قال لك كتعاير مع وحده. حشومه، عيب وعار. اللي لقات عباد الله شي كاميرا تبقى دير لينا حاله، ولينا الحماحم طواليطات حاشاكم، ولينا نتصايبوا فيهم. اويلي استغفر الله، فين باغي يوصل هادشي؟ فين باغيين توصلوا؟ فين باغيين توصلوا؟ وقفوا علينا هاد النزيف، وقفوا علينا هاد العجب، وصافي ورقتوا راسكم وصافي. وسيري اختي تكمشي يا خميره، وخميره وسيري اختي تكمشي، سيري بارك عليك من التبوحيط وهاد الويل وهاد العناوين الفارغة. تتعجبيني بعدا في هذوك العناوين، زعما راه اجيو تشوفوا باغية تدخلي لها تسنس غير بالكذوب والله تحيدي دوك العناوين الكاذبة لا دخل عندك شي حد، سمعتيني؟ حيدي اختي دوك العناوين الكاذبة ونتفرجوا نشوفوا ديك الساعة. قاسيني على التبوحيط، حيدوا وهضروا كيف عباد الله.